باشمهندس سليمان، انا باشمهندس وافي. انا عندي هنا الربط بتاعي المفروض ننزل من الماسوره دي. هنربط على الماسوره الستة بوصه اللي هي دي. فطريقه الربط لازم الاداره والخدمات يجي المهندس المسؤول يقول لي على طريقه الربط، او انت تقول لي على طريقه الربط. انا السباك واقف معايا وهخلص الشغل ده اليوم اللي هعمله ومش هفكه تاني. فحد يقول لي اربط ازاي على الماسوره الستة بوصه، او عنده فكره في طريقه الربط. السباك عنده فكرته، الفكره بتاعته لازم حد يشارك عليها. تمام.